إذا قال لك ما اسم أمك اعرف أنه دجال. أي راقي حتى لو كان سيما الصالحين، إذا قال لك اسم أمك ما هي وسألك هذا السؤال اعرف أنه دجال. أي راقي يستعمل التدخينات، البخور والتدخينات، هذا الدجال، لأن هذا من شأن السحرة والدجالين والمشعوذين. أي راقي تمتم بكلام غير مفهوم اعرف بأنه دجال، اعرف بأنه دجال. أي راقي يقول لك والله اللي سحرك فلان بن فلان، أو اللي أعانك فلان بن فلان، اعرف بأنه من سفراء إبليس ومن مناديب الشيطان. ما يمكن أبدا، هذا لا يعلم إلا بوحي من الله عز وجل. وجبريل انقطع بوفاة النبي عليه الصلاة والسلام، إذا من الذي يخبره؟ الشياطين. قل هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. أي راقي يعطيك حجاب أو خرقة أو خيط أو كف أو شيء من هذه الأمور اعرف بأنه دجال. أي راقي يقرأ في الفنجال اعرف بأنه دجال. أي راقي يلعب بالأرض ويخط في الأرض اعرف بأنه دجال. أي راقي ينظر إلى السماء ويبحلق بعينيه ويتمتم اعرف بأنه دجال. وما أكثر هذا الصنف في الناس، نسأل الله تعالى أن يقللهم وأن يعني يكفي المسلمين شرهم.